من أشعة الشمس الدافئة نسج فريق الشرطة بالكرة الطائرة طاقته في الوحدة التدريبية اليومية للظهور بإمكانيات عالية ومتميزة في منافسات الدوري العراقي الممتاز باللعبة، وذلك من خلال اختيار الكادر التدريبي واللاعبين ذوي الكفاءات الجيدة وتوفير كافة المستلزمات من قبل إدارة الأخضر الشرطاوي ليظهروا متسلحين وبقوة أمام الفرق المتواجدة في المسابقة. نادي الشرطة كإدارة وكمدربين يعني حاولوا يجيبون أكثر لاعبين نجوم المنتخب والنجوم السابقين والخبرة. طبعا احنا بدينا معسكر بتركيا وبعدين دخلنا بالتجمع الأول وحصلنا على العلامة الكاملة. تجمع الثاني كذلك. هسه حاليا احنا بالذهاب والإياب. استعداداتنا كلش جيدة هذا الموسم، يعني عندنا 9 وحدات تدريبية بالأسبوع، عندنا أيام بالأسبوع 3 أيام إنه وحدة صباحية وحدة مسائية. وصل المحترف يعني صار له تقريبا 10 ايام ودا نستعد وانسجام يدخل بالفريق، تعرف لاعب جديد يدخل بالفريق. فرقة قوية صراحة، وخصوصا يعني شو ما يقول الأربع الكبار كلش قويين، كلهم لاعبين على مستوى لاعبي منتخب مع وجود محترفين، ذلك الدور حيصير كلش قوي إن شاء الله. تخطيط ودراسة وتحليل مستوى الخصوم الآخرين في الدوري هو ما يعمل عليه الكادر التدريبي ليوضحوا ويعطوا الصورة الكاملة والحقيقية للاعبي الأخضر لتكون لهم دراية واسعة في مجاراة الفرق بالمباريات، خصوصا وأنها تمتلك أيضا مقومات النجاح، وهذا الأمر يصاعد من وتيرة واحتدام المنافسة بشكل مثير. السير باستراتيجية عالية من خلال تهيئة كل ظروف العمل الصحيح هو ما يسعى ويطمح إليه فريق القلعة الخضراء من أجل الاتجاه نحو قمة الدوري لاعتلائها بكل قوة وجدارة. زيد غالب، العراقية الرياضية، بغداد.